قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر والذي أخرج المرعى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا إبراهيم
ما شاء الله ما شاء الله بارك الله.